السلام عليكم. اليوم اسوي 3 وصفات: وصفة قاورمة لحم طلي، ووصفة بروكلي، وعندي وصفة ثالثة لحم طلي مشوي على الفحم او باربيكيو. وابدأ بسم الله. اول شيء ابدأ اسوي القاورمة. طبعا خليت الصاج على النار، راح اضيف اللحم. حمست اللحم بدون ما اضيف مي او دهن او زيت. هسه راح اضيف البصل. وبعدها اضيف الثوم، وبعدين اضيف ورق الغار ودارسين وقرنفل. حمست لحم الطلي ويا البصل والثوم، وضفت ورق الغار ودارسين وقرنفل. هسه راح اضيف مي. رشة ملح. وبالنسبة للبهارات راح اضيف عندي كركم و7 بهارات وفلفل اسود. عصير الليمون الطازج. انتهيت من وصفة القاورمة، راح اسوي وصفة ثانية اللي هو البروكلي. راح اضيف مي. استوى عندي البروكلي، هسه راح اصفيه من المي. طبعا صفيت البروكلي من المي، هسه راح اقليه. خليت الطاوة على النار، راح اضيف كمية من الزيت، واضيف البصل، وهسه راح اضيف طماطم مقطعة، وهسه راح اضيف البروكلي المسلوق، وراح اضيف رشة كركم وفلفل اسود. عندي آخر وصفة الباربيكيو أو لحم مشوي على الفحم. وأبدأ أول شيء أضيف رشة ملح. هسه راح أسوي صلصة أدهن باللحم المشوي على الفحم. أبدأ عندي دبس رمان، وعندي كاتشب، وراح أضيف له عصير الليمون، وعندي كمية من الزيت، وأبدأ أسوي صلصة. أضيف دبس رمان، أضيف كاتشب وعصير الليمون، وعندي كمية من الزيت. وهسه راح ادهن اللحم المشوي بالصلصة.
وهسه اشوف الطعم. 3 وصفات طبعا، عندي وصفة قاورمة ووصفة باربيكيو ووصفة عندي بروكلي. هذا البروكلي شوفوا طريقتي الخاصة، طبعا طعمه كلش طيب. وهاي القاورمة الطيبة، اتمنى تجربون الطريقة، كلش سهلة وكلش طيبة، بيها انواع من التوابل، وضفت لها بصل وثوم. واذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة واضغطوا لايك وفعلوا الجرس حتى يوصلكم اطيب الوصفات الغريبة والمختلفة.